مرحبا بالتلاميذ الكرام. هذا الدرس موجه لتلاميذ الجدع المشترك أساسا، درس من دروس الفلسفة يتعلق باستكمال أو الجزء الثاني من محور الطبيعة والنشاط الإنساني، وهو المحور الثالث من مجزوءة الطبيعة والثقافة. في هذا الدرس سنتناول موقفا مختلفا عن الموقف الذي رأيناه سابقا لريني ديكارت. هذا الموقف بيان تفاصيل مضامينه واردة في نص بعنوان من السيطرة على الطبيعة إلى الانسجام معها. هو نص مقتطف من مؤلف للفيلسوف الإنجليزي المعروف برتراند راسل، وعلى فكرة هذا الفيلسوف يعتبر واحدا من أبرز رواد الفلسفة المعاصرة في تاريخ الفلسفة. كما هو وارد على الشاشة، هذا النص موجود في الكتاب المدرسي رحاب الفلسفة صفحة 94. قمت بتقطيعه إلى مجموعة من المقاطع. المقطع الأول سأركز فيه على بعض الكلمات المفتاحية المساعدة على فهم النص. يقول برتراند راسل أن العلم في بدايته كان مرتبطا بعلماء أحبوا الطبيعة. هؤلاء هم الفلاسفة الأيونيون، من أبرز روادهم شخص يدعى هيراقليط. قد يجوز هنا أن نتساءل عن ما المقصود بالعلماء اليونانيين؟ هؤلاء أشخاص فلاسفة عاشوا في مقاطعة يونانية ساحلية تدعى أيونيا. المقاطعة الساحلية تحديدا سيظهر على وجه البسيطة أول علماء الطبيعة، يتقدمهم طاليس المعروف أنكسيماندر، والذي ذكر في النص هيراقليط. ما قصة هؤلاء؟ إنهم علماء للطبيعة كان لديهم فضول واسع لاستكشاف خباياها وظواهرها. حسب برتراند راسل دائما في نصه، هؤلاء شعروا بالجمال العجيب للعالم، كما أنهم امتازوا بعقل عاطفي جبار. ربما قد نتساءل، ما سر هذه العاطفة التي أكنها العلماء الأيونيون للطبيعة؟ في حقيقة الأمر، تأملهم للظواهر الطبيعية جعلهم يندهشون من مسألة مهمة. من أبرز الظواهر التي أثارت انتباههم السلسلة الغذائية. كما هو معروف، السلسلة الغذائية ترتبط بحيوان يتغذى على حيوان آخر، وهكذا دواليك ترسم دائرة منتظمة ثابتة تعكس ظاهرة النظام والانتظام في الطبيعة. يمكننا أن نعطي أمثلة لظواهر أخرى. تسلسل الفصول عند الجميع. فصل الربيع دائما ما يأتي بعده فصل الصيف، بعد فصل الصيف يأتي فصل الخريف، وبعد الخريف الشتاء، ثم بعد ذلك الربيع، وهكذا دواليك دائرة منتظمة متسقة تعكس فعلا خاصية النظام والانتظام في الطبيعة. يمكننا أن نعطي مثالا ثالثا آخر، مثال لدورة الماء. كما هو معروف، الماء عنصر سائل في الطبيعة، لكنه قد يتحول إلى بخار بفعل ارتفاع درجة الحرارة. أما انخفاضها فقد يؤدي به إلى التحول إلى ثلج جليد. بمعنى آخر، الماء نفسه يسير وفق دائرة متسقة وبديعة الانتظام. إن أهم ما يميز الطبيعة انطلاقا من ملاحظات وتأملات العلماء الأيونيين هو النظام والانتظام. خلاصة الحديث، لقد أكن هؤلاء العلماء عاطفة الإعجاب بالطبيعة. لقد أدهشهم جمالها. لما هي جميلة الطبيعة؟ لأنها متناسقة، وسر تناسقها هو نظامها البديع، انتظام ظواهرها أساسا. من التأكيد عليه هنا إن انتباه هؤلاء العلماء للنظام البديع الذي يميز الطبيعة سيجعلهم يبحثون عما أسموه بالنواميس. نقصد هنا القوانين الفيزيائية الثابتة التي تنظم العالم الطبيعي. لقد اعتبر هؤلاء العلماء أن وظيفة عالم الطبيعة بالأساس تتحدد في ضرورة أن يكشف النقاب عن تلك المبادئ، القواعد، القوانين المسؤولة عن جعل الطبيعة منظمة ومنتظمة. من الأشياء المهمة في هذا النص والمميزة له أنه يكشف عن تقابلات مفاهيمية، بمعنى أن هنالك مفهوم يقف موقف التضاد مع مفهوم آخر. أول هذه المفاهيم
الطبيعة نفسها، لكن كما يتمثلها العلماء اليونانيون القدامى الذين ذكرناهم سابقا. خلاصة الحديث فيهم أن الطبيعة عندهم بديعة في نظامها، وهذا مدعى للإعجاب بجمال اتساقها وانتظامها، والحال أن الدهشة المتولدة عن تأمل ظواهرها حافز على البحث والسعي المعرفي، وذلك قصد كشف النقاب عن النواميس التي تكتنه الكون، أي القوانين والمبادئ المنطقية التي تنظم الطبيعة. مقطع جديد يقول فيه برتراند راسل: إن باعث الحب، عاطفة الإعجاب التي ميزت العلماء اليونانيين، سيتم تعويضها بباعث السيطرة الذي أخذ يغتصب مكان القيادة. لقد هوى عاشق الطبيعة وانتصر الطاغية الذي سيطر على الطبيعة. في هذا النص هناك أمور مهمة ومثيرة للاهتمام. لم يعد في زماننا الحديث عن عالم معجب بالطبيعة، بل تحول الأمر إلى عالم طاغية. دلالة سلبية هنا. قد يحق لنا أن نتساءل: لما هذا التغيير؟ لكي نجيب عن هذا السؤال لابد أن نعود إلى التاريخ. في العالم القديم، في قديم الزمان، حتى في القرون الوسطى، قام اقتصاد المجتمعات على الزراعة أساسا، لكن هذا الأمر سيتغير في المجتمعات الغربية بفعل ما سيسمى بالثورات الصناعية ابتداء من القرن الثامن عشر. ابتداء من القرن الثامن عشر كما أشرت، سوف يصبح المصنع إنتاجه هو المورد الأساسي لثروة المجتمعات الغربية. كذلك هذا المصنع موسوم بحضور الماكينات، الآلات الميكانيكية. في القرن التاسع عشر سيتطور الأمر أكثر لتظهر الآلات الإلكترونية التي ستساهم في الرفع من حجم السلع التي يتم تصنيعها. بينما في القرن العشرين سوف تظهر آلات مبرمجة تشتغل بطريقة أوتوماتيكية. كذلك هناك مساعدة للحواسيب في أداء المهمات. بينما اليوم تطور أكثر، ظهرت أجهزة ذكية سمارت، نتحدث عن مساعدة الإنترنت، ونتحدث عن التجارة الإلكترونية. كل هذه الثورات ساهمت كما هو واضح في جعل المجتمعات الغربية الصناعية تستطيع أن تحصل على أموال جد طائلة. هذا الأمر سوف يسمح لهذه المجتمعات بضمان الرخاء والرفاه الذي صار فعلا سمة هذه المجتمعات الغربية الصناعية. للأسف هذه الأموال الطائلة ستكون لها آثار سلبية، ستولد عند هذه المجتمعات الجشع والطمع والاستهلاك المفرط للخيرات مع الأسف. إن الجشع الاغتناء سوف يجعل البشرية ترتكب جرائم خطيرة في حق الطبيعة. نقدم بعض الأمثلة لكي نشرح ذلك. حينما نأخذ مثال صناعة الألبسة، الحقائب مثلا أو البدلات، في كثير من الأحيان ما تصنع هذه الألبسة بالاعتماد على جلود الحيوانات، لكن المصيبة أن الاستنزاف يكون كبيرا لهذه الثروة الحيوانية، ما يهدد كثيرا من الحيوانات بالانقراض. أعطي مثالا آخر وهو مثال صناعة الخشب الذي قد يستعمل في صناعة الأثاث المنزلي. مع الأسف هذا الأمر يهدد باستنزاف الثروة الغابوية واستهلاك الكثير من الأشجار التي قد تتسبب في انقراض الغابات. وأبشع الجرائم في زماننا هي جريمة التلوث التي تلوث الهواء، تضر بالأسماك، تضر حتى بالأرض. إنه إضرار خطير بالتوازن الطبيعي لا يدركه الإنسان المعاصر حاليا بسبب جشعه ورغبته فقط بالمال وتحصيله. المهم هو أن الطبيعة يتصورها المعاصرون، يتصورها العلم الصناعي والتطبيقي الحديث بطريقة مختلفة. إن الطبيعة بالنسبة إليهم مجرد خزان من الموارد والخيرات، لهذا يجب استغلالها والعمل على الاستفادة منها. والحال أن التعامل مع الطبيعة لا يجب أن يقوم على أساس التأمل الشاعري في جمالها، بل يجب استثمارها والنهل من خيراتها، فلا فائدة مرجوة من الطبيعة إن لم نجني منها أموالا وأرباحا. في الأخير لابد أن نرى منظور برتراند راسل، أطروحته. كيف ينظر برتراند راسل إلى مسألة تعاطي الإنسان منذ القديم إلى غاية الآن مع
يقول برتراند راسل أو أطروحته ما يمكننا أن نستخلصه منه: لقد نزع قدماء العلم اليونانيون إلى تقديس الطبيعة والاقتداء بها، فقد حرصوا على محاكاة نظامها واتساقها، فدرء الفوضى أو الابتعاد عن الفوضى هو جوهر الفضيلة عندهم. لكن الأمر يختلف بطريقة عكسية وسلبية في زماننا المعاصر. لكن مجيء الثورة الصناعية قد أدى إلى تطور خطير، فالعلم المعاصر صار في خدمة الشركات الجشعة والتي لا تهتم إلا بالمال. إنها مرحلة فقد فيها الإنسان إنسانيته. هذا النص في حقيقة الأمر يقدم فيه برتراند راسل رؤية نقدية لشكل تعامل الإنسان المعاصر مع الطبيعة، والذي يعتبره أنه تعامل غير إنساني. الجزئية الأخيرة في هذا الدرس عنوانها رؤية تركيبية، حيث سنقارن فيها بين أفكار ريني ديكارت التي رأيناها في الحصة السابقة مع أفكار برتراند. ما يمكننا أن نقوله في خصوص ريني ديكارت؟ هذا الرجل يدعو إلى ضرورة الاستثمار في العلوم الطبيعية. لماذا؟ من أجل السيادة على الطبيعة أكيد، والغاية ضمان الرفاه، لكن بدرجة أكبر حفظ الصحة. بينما برتراند راسل يرى بأن استغلال الطبيعة جائز، لكن المهم عنده هو أن يكون هذا الاستغلال معقلا ورشيدا دون استنزاف جشع وأعمى. فالحرص على الطبيعة حرص على بقائنا أيضا. انطلاقا من هذه المقارنة بين ديكارت وراسل، يمكننا أن نستنتج بأن هذين الموقفين متكاملين، إلا أن الفرق بينهما أن ديكارت قارب المسألة من منطلق سؤال لماذا يجب علينا أن نسود على الطبيعة لكي نحفظ الصحة أساسا، بينما برتراند راسل قارب الموضوع من منطلق سؤال كيف نتفاعل مع الطبيعة، كيف يمكن أن نستغل خيراتها. يقول برتراند راسل بشكل معقل ورشيد دون جشع أعمى. هكذا نصل إلى نهاية هذا الدرس. أتمنى أن يكون هذا الدرس مفيدا، وإلى اللقاء.